رمضان أهلا. العائلة السعيدة هي اللي تتمسك بالمبادئ والقيم، واللي يحيد عن هاي المبادئ والقيم راح يدمر نفسه ويدمرنا. بعد ان تشاهدون الحلقة الأولى من مسلسل خان الذهب راح تتذكرون كلامي هذا. اي والله. حتشوفوني بعد كم يوم بأول عمل تمثيلي لي. انتظروني بمسلسل المتمرد على MBC عراق. اكو احداث غير متوقعه. برأيكم شنو اللي راح يصير؟ يا جماعة أنتظركم.